وعلى ثلاثة الذين خلقوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم أن لم يجعل من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله تواب رحيم يا الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب يتخلفون عن رسول الله ولا يرغبون أنفسهم عن نفسه ذلك بأنهم لا يسلمون الله ولا نصبوا ولا نقبضوا في سبيل الله ولا يطعون موجبا غير الكفر ولا ينالون من عظيم إلا التي بلغوا يعملوا الصالح إن الله لا يضيع أجر المحسنين ولا يوبقون نخلا صغيرة ولا كبيرة ولا يقطعون واديا إلا إذن لهم وجمع ما كانوا يعملون وما كان يمكن ينظر كافا فلولا نفر لكل فرقة منهم طائفة للقوم والانتقام من رجعهم لعلهم يحذرون يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار والذين يؤذيكم غيظا واعلموا أنه مع المتقين وإذا ما أنزلت سورة منهم من يقول لكم زادت إيمانا فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى الإثم وماتوا وهم كافرون أولا يرون الذين لكل عام مرض مغتهم ولا يتوبون ولا يذكرون وإذا ما أنزلت سورة نصر بعضهم إلى بعض هل يراكم من حمل ما طلبوا صرف الله قلوبهم بأنهم قوم يفقهون